السلام عليكم، كلشي بخير؟ مزيان. اليوم نهضر لكم على الاكتئاب. حنا كلنا كيجينا الاكتئاب هذا، ولكن ما كنعرفوش كيفاش زعما نتجاوزوها ولا كيفاش نتشافاو منها. يعني شنو الانسان ملي كيجيه الاكتئاب اول مرة كيحس بواحد الشعور اللي فشكال بزاف، تيقول وقيلا انا اللي طرا ليا هادشي هذا، غير انا بوحدي. كيبداو تيجي واحد التخيلات فشكال في الحياة ديالو. منين كيجي هادشي هذا، هاد الاكتئاب هذا؟ هاد الاكتئاب كيجي من المشاكل ديال الحياة. اول حاجة كيفاش زعما تتحرر منها، حقاش في الاول باش كيبداك بالقلق. هو تيكون قلق، ملي كيكون قلق كيتطور كيولي مع الوقت كيولي اكتئاب. انا عارفكم الناس اللي كتعانيو دابا، كتعانيو في الصمت، يعني تقول كيفاش تحرر من الاكتئاب. الاكتئاب كيفاش تحرر منه؟ الاكتئاب كيمشي غير راسو، غير راقب الاكتئاب. تقبلو تقبل، فتح ليه صدرك، ما تحاولش تكبت الاكتئاب هذا، خليه تقبلو ويمشي غير بوحدو. هو خطير، هو ما ساهلش الصراحة، ولكن خاص تعطيه الوقت ديالو باش يقدر يمشي. حيت حقاش دابا هو حقاش لك بحثي غيمشي وراه، ولكن راه كيطلع الاكتئاب كيطلع. خاصك تواجهو، ما تنساش بانه الاكتئاب تفيقك على بزاف ديال الحوايج في حياتك، تيخليك، كنسميه انا الاكتئاب استاذ، افضل استاذ، افضل نقولوا افضل معلم. علاش؟ كيعلمك الحياة، كيوريك، كينضجك، وفي الاخر كيعطي واحد الهدية. كل واحد تعطيه الاكتئاب، كل واحد في هذا العالم عنده واحد الهدية كيعطيها ليه قبل ما يمشي الاكتئاب. يعني الاكتئاب لابد ما تمر من اي واحد، لابد ما غادي يمر منا في هذه الحياة هذه. كيفيقك، كيبرمجك بالدماغ ديالك، كتولي تفكر ايجابي، كيعلمك مزيان. نقدر نقول لك انايا ما تحتاجش تاخذ الادوية باش تقدر تشافي الاكتئاب ديالك، وما تحتاجش تقدر، ما تحتاج كاع تدير الرياضة، زعما دير الرياضة زعما باش تغلب على الاكتئاب. يعني الا بقيتي كدير فيه راسك غادي يضيع لك الوقت. الاكتئاب لا جاك غيضيع لك وقتك، غتبقى تفكر في شي حوايج لا علاقة وتولي تقلب باش تخرج من هذا الاكتئاب. كيولي بزاف تيتطور، كيولي فيك الحسد، كتولي فيك الغيرة، كيولي فيك الشك، كتقول غير انا اللي وقع ليا هادشي هذا، الناس سعيدين في حياتهم. وباش عرفتي انت الناس سعيدين في حياتهم، هذا نقدر نطلقوا فيه في موضوع اخر. العلاج ديال الاكتئاب هو تقبلو، قول هاد الجملة هادي ملي تحس انت براسك في اكتئاب، ملي تحس بها قول هاد الاكتئاب مؤقت وغيمشي مع غادي يمشي مع مرور الكرام. هاد الاكتئاب هذا كل المشاعر، نهضر مثلا غير على الاكتئاب، الاكتئاب واحد المشاعر اللي خايبة ولكن ما يبقاش معاك ديما. قول هاد الجملة، هاد الاكتئاب غيمشي بحال السحاب، بحال الغيام غادي يمشي، ولكن خصك تحترم الشعور. اولا ما تقاومش الاكتئاب، ما تكبتش الاكتئاب، تقبلو، رحب به الصدر، ولكن ماشي تقبلو وترحب به الصدر ديالك غير باش يمشي زعما الاكتئاب. هو كما غيمشيش، غادي يبقى وغادي تبقى تعاني منه. ولكن ينفو تقبل المشاعر، الاكتئاب هذا حتى هو مشاعر غادي يمشي مع مرور الكرام. ثق بيا ما يبقاش معاك، كاع المشاكل ما كيبقاوش معاك دائما. كتجي واحد الفترة الاكتئاب كيجي ولكن كيمشي، هو راه كيجي الا كبتيه غيمشي، يمشي ما يمشيش، ولكن غيبقى الاكتئاب ديالك غيبقى يمشي ويجي. ولكن الا واجهتيه، تقبلتيه وقلتي بان هادشي غادي، الاكتئاب غادي يمشي في مرة ومع عمر ما غادي يجي. ثقوا بيا، كل واحد شحال تياخذ منه الوقت باش يمشي ليه الاكتئاب. كل بلا ما نصدمكم، المهم بلا ما نصدمكم، حقاش تقدر هادي بصح، تقدر الاكتئاب يبقى معاك من النادر يقدر يمشي لك في ليلة ونهار، كنظن مستحيل. الاكتئاب يقدر يبقى معاك 7 سنين، يقدر يبقى معاك عامين، على حسب نتايا كيفاش غادي تحل هاد المشاكل، تحل هاد الاكتئاب هذا، وما يبقاش معاك حياتك كاملة. ما كنظنش يبقى معاك حياتك كاملة، يعني ما خصك تحترم المعايير. وهو ما غادي يمشي، غادي يقدم لك واحد الهدية، كل واحد الاكتئاب تيعطي واحد الهدية في هاد الحياة، وملي كتشافى بلا ما نزيد، بلا ما الحلقة الجاية ونقول لكم على هاد les étapes اللي يقدر يوقع لكم، كتكون واحد الفرحة بزاف وكتحرر وكتحس براسك بحال اللي تغلبت على الحياة ديالك، اللي بزاف ديال اغلبية ديال الناس اللي كيقدروا ينهيو الحياة ديالهم بسبب الاكتئاب. ما تخافوش الاكتئاب، تقبلوه، حسوا به، ما تحاولوش تكبتوه، ما تحاولوش تقاوموه، غادي يمشي مع مرور الكرام. الناس اللي دابا كتعاني كتبوا لي في commentaire، قولوا لي انا كنعاني من هذا الاكتئاب، نمشي مشكل في سبيل الله نواجهكم ونوريكم كيفاش تخرجوا منه، حيت انا داز من هذا الاكتئاب الحمد لله مشى، مبقاش. الا عجبكم الفيديو كتبوا لي في commentaire، كتبوا لي انا كنعاني من هذا الاكتئاب ما نقدرش نخرج منه، واخا كتب لي نقطة ولا كتب لي واخا تساعدني باش نخرج من هذا الاكتئاب. معكم زكريا المعلومة. الى عجبكم هذا الفيديو هذا باش يقدر بزاف يوصل بزاف ديال الناس اللي كتعاني في صمت، وانا معاكم نقدر نخرجكم من هذا الشيء. ديروا j'aime باش يطلع للناس الفيديو، ديروا subscribe، ديروا واحد التفعيل الجرس و commentaire زوين ولا خايب ولا فيكم هذا الاكتئاب هذا وما عرفتوش شنو هو من جا المصدر، نقدر نقول لكم. معكم زكريا معلومة، سير الفيديو.